خويا شحال كتصايب الرجلين؟ بالنسبة للرجلين من الصبع حتى الركبة ب 10 دراهم. شدينا اختي هذا بالنسبة واخا. والردين اخويا؟ بالنسبة لليدين من الصبع حتى الكتف ب 10 دراهم. على ما بان لي الاخوان، بحال هاد المشاريع ما فيهاش الافلاس، وسواء خلصتيه ولا ما خلصتيش فهو راه رابح رابح والله. ها هو كنحس به كان ما بقى ليه والو يقول فابور، ما عرفتش خاف يتفراش ولا شي حاجة. وكنتي بعدا تكمل دير شي حوايج اخرى بغينا الرجلين واليدين والطوابق، بديتي اللهم كمل في داك الشيء الاخر. ها انا بغيت نفهم هاد العيالات اللي كيجيو عنده وكتفرش ليه رجلو ولا كتعطيها يدو طوابقو، واش ما كتحسي حتى شي حاجة راجل اللي توشي لك داك الشيء؟ ها هادشي راه كيديروه العيالات، راه ماشي رجال والله العظيم. انا ما عمرني شفت شي راجل كيدير la cire، عمرني في حياتي شفت شي راجل كيدير la cire. راه واقيلا احشم يقول لكم راه كيدير la cire لدوك المناطق اللي حساسة، واقيلا والله اعلم. هادشي اللي بان ليا، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. السلام عليكم.